صباح الخير عليكم. جيسبر que vous allez bien. اليوم جيت باش نحكي لكم على الخدمة في فرنسا. الخدمة اللي راهي قليلة قليلة قليلة. بكري كانت سهلة، ومن بعد ابخي 2010 2011 12 13 اكسيتيرا بدات تنقص غير بالعقل بالعقل بالعقل، ودركا من 2018 لهنايا راهي فريمون difficilement à trouver. mais نقدروا كمان نلقاو الناس راهي تخدم ويسحقوا دايما اليد العامله، ويسحقوا لي كادر، يسحقوا خدامين. الوغ ما نقطعوش الياس وندخلوا في الموضوع تاعنا. دونك باش تلقى خدمه كيما دائما نعاود نولي البكريه. بكري كنا نحطوا لي سي في مع لي ليتر دو موتيفاسيون في لي زوندروا اللي رانا حابين نخدموا فيهم. باغ اكزومبل حبيت تخدم dans un centre commercial، تروح لاكوي تعطي لهم سي في و ليتر دو موتيفاسيون. حبيت تخدم dans un cabinet médical، تروح عند لا سكرتير دو ميدسان، لا سكرتير ميديكال، تعطي لها لا لتر تاعك ou le CV. ou تقدر même tu peux même demander à rencontrer le responsable وتهضر معاه اكسيتيرا. وكاين دي فوا تعجبهم. انا صرات لي نحكي لكم على واش صرا ليا. دي فوا كنت نطيح ديريكتومون في الريسبونسابل ويقول لي عاودي ولي غدوه ولا بوغ ان فري انتروتيان دومبوش. نعاود نولي لو 3 جور نسيني الكونطرا تاعي. مي دركا سا شونجي. دركا جينيرالمون لا سكرتير ما عندهاش الوقت، و le responsable il est allergique à tout ce qui est papier et enveloppe etc. donc tout se passe sur les réseaux sociaux. كلش يكون على الانترنت. على بها اليوم جبت لكم لي سيت اللي تلقاو فيهم بهم خدمه. فوالا دونك الحاجه الاولى اللي نقدر نقولها لكم هي انكم تخيروا دابور السيكتور راكم حابين تخدموا فيه. ما تاخذوش نيمبورط كال خدمه، باسكو انا صرات لي انا نقول لكم اون فيت خيرت ما شغل كنت نخدم الحاجه اللي تجيني نخدمها. انا مون دومين سيتي لا كونتابيليتي، مي جو ما نكسرش راسي نحط هكذا دي سي في ومن بعد غير تجيني خدمه نروح نخدمها وخلاص. هذه c'est une erreur, c'est la plus grosse des bêtises que j'ai pu faire dans ma vie. غلطة كبيرة. دونك ما حبيتكمش نعطيكم هذا لو كونساي باش هكذاك ما تعاودوش ديروا واش درت انا، باسكو علاش تخدموا خدمه ما تحبوهاش وماشي الدومين تاعكم وتقعدوا تقولوا وي غدوه من ابخي نعاود نولي للدومين تاعي نعاود نولي للدومين تاعي، حتى ما توليوش كامل الدومين تاعكم والعمر راهو يفوت وانتوما راكم تروحوا صباح الخدمه وما هيش عاجبتكم واش راكم ديروا. دونك يفون ميو الواحد يكون على باله واش راهو حاب ويحوس على الخدمه اللي راهو حابها. الا ما كانوش عندكم لي كومبيتونس القدرات باش تخدموا هذيك الخدمه، كاين لي فورماسيون، ديروا فورماسيون وخدموا خدمه اللي راكم حابينها نتوما. فوالا باسكو كاين واحد البروفيرب شينوا يقول لك quand tu fais ce que tu aimes dis-toi que tu ne vas jamais travailler de ta vie. يعني كي دير حاجه تحبها نتايا تخدم خدمه تحبها تلمو تحبها ما تحسش بلي راك تخدم. دونك كي شغل ماكش رايح كاع تخدم في حياتك، باسكو علاش رايح دير حاجه تحبها وتخلص عليها. فوالا دونك قبل ما تصدموا تحوسوا على خدمه دابور يفو بريباري فوتر سي في. دونك لو سي في تقدروا تبريباريوه سوا في بول امبلوا، باسكو قبل ما تبداو يفو فوز انسكرير او بول امبلوا تماركيو سوا سور انترنت، ومن بعد تحكموا رونديفو يعطوكم رونديفو تروحوا للرونديفو تشوفوا الكونسيي تاعكم vous mettez les points sur les i تقولوا له واش راكم حابين واش ما راكمش حابين ديروا. ومن بعد بون بول امبلوا ماشي هو زعما حيلقى لكم خدمه ولا، مي سي اون ايتاب اوبليغاتوار لازم تجوز عليها. هو واش يقدر يلقى لكم ويعاونكم الكونسيي هدايا pour faire votre CV, votre lettre de motivation, pour préparer l'entretien d'embauche. Il y a des réunions au Pôle emploi, كاين تجمعات يعطيكم رونديفو يقول لكم روحوا تحضروا لا ريونيون هذه باش هكذاك نبريباريو لونتروتيان تاعنا.
ولا ما عرفتوش ديروا السي في، كيف هو يعطيكم يعلمكم ديروا السي في وتعودوا ديروا السي في وحدكم، ما تسحقوا حتى واحد يدير لكم لو سي في. باغي بور لا لتر دو موتيفاسيون اكسيتيرا. وتانيت كي نكملوا مع بول امبلوا ونوجدوا السي في تاعنا ونوجدوا لا لتر دو موتيفاسيون، نهضروا تانيت على لا بريزونطاسيون تاع لا بيرسون. دونك ماشي تروح بالجين عند لومبلوايور وتروحي بشعرك متلوق اكسيتيرا. كي تروح باش تجوز لونتروتيان تاعك اون فوا يعيط لك لومبلوايور ويقول لك فوالا قبلت لا لتر دو موتيفاسيون، قبلت لو سي في تاعك اللي بعثتيه لي سور انترنت، تروحوا يعطيكم ان رونديفو. هذاك الرونديفو تاع لونتروتيان باش نروح لهذاك لونتروتيان، لومبلوايور رايح يشوف كلش، يعني الباترون رايح يفا تو ماركي، يفا ماركي لي جيست تاعكم، يفا ماركي اللبسه تاعكم، يفا ماركي لو ماكياج تاعكم البنات اكسيتيرا. دونك لازم تبريباريو كلش. اللبسه انايا اشاك انتروتيان نروح نلبس ان تايور نوار، فوالا تايور نوار. شعري جينيرالمون نلمو ولا ندير ان بروشينغ تو سامبل. ماكياج صوبر، معناتها ما ديريش روج على روج، ديري حاجه كلير، ما ديريش عينيك ما تماكيش هذاك العجب. ولي غارسون كيف لبسوا ان كوستيم ولا ان بنطلون هكذا يكون صوبر، اون شوميز، تكونوا بروفيسيونيل، تبانوا بروفيسيونيل. فوالا ابري كي تكونوا معاه توزو في لونتروتيان، ديجا كي تلحقوا كون فو لوي سيري لا مان، يفو سيري بيان سيري لا مان، ماشي vous serrez la main يدكم هكذا مرخوفه، باسكو سي تري امبورطون. كي الباترون تسيري له تقولوا بس الخير وبونجور بون، دوكا مع الوضع هذا تاع الحجر الصحي والكورونا اكسيتيرا صافا تهنينا منها اون سو سير بلو لا مان. مي بصح بكري كي كنا الحاجه الاولى اللي الباترون يرماركيها كيفاش تخمس معاه. لازم ماشي تخمس معاه بيدك مرخوفه، تخمس معاه تحكم له مليح يدو تاع تبين له بلي انت انسان راك موتيفي، راك خدام، راك ديناميك اكسيتيرا. هذيك حوسوا عليها في الانترنت تلقاو بلي لا فاصون دو سيري لا مان، لا فاصون اللي تخمس مع الانسان يقدر يقرا فيها بزاف حوايج عليك نتايا، على شخصيتك اكسيتيرا. ومن بعد عندك كيفاش تهدر، tu réponds aux questions اللي يعطيهم لك هو، ما تروحش دغوات غوش اكسيتيرا. يفو وتشوف في عينيه كي يهضر معاك، تخزر فيه بيان، تكون عندك لا تيت بيان اوت سور لي زيبول، توقف روحك تقعد بيان، ماشي تتلقى روحك هكذايا وراك تهضر معاه وتخزر في الطابله وتخزر في الارض اكسيتيرا. نو، نهضر مع اللي راهو يشوف، اللي راهو يهضر معايا نشوف فيه بيان في عينيه. ما نهدرش بيديا، ما تهدرش بيديك، يديك قارديهم عندك، ما تحركهمش بزاف خاطر الناس هادو يقراو في الاشارات. دونك توت لي مانيير، تو لي جيست اللي ديروهم بيديكم راهم يقراو فيهم. دونك ايفو ميو نتايا ايفيت كاع لي رومارك لو رايح يديرهم عليك. الو قعد دغوا، ما تهدرش بيديك، فو تبين له تاني بلي tu as confiance en toi، بلي انت واثق من نفسك، حتى وان كنت ما عندكش بالك الاكسبيريونس تجربه في هذاك الدومين ولا في هذاك البوست على اللي رايح يعطيه لك. بين له وقول له بلي انايا راني عندي تجربه اكسيتيرا. وكاين حاجه تانية تري امبورطونط، قبل ما ديروا لونتروتيان في الليله هذيك ولا من قبل دخلوا الانترنت، تحوسوا على اسم الشركه، تحوسوا على اسم الشركه ديجا من قبل، دخلوا الانترنت تشوفوا كاع واش دير هذيك لونتربريز راكم رايحين تخدموا فيها، تشوفوا كاع واش حدير، وقتاش تبنات، وقتاش بدات، اسكو سي لونتربريز فاميليال او با، واش داروا واش ما داروش، واش راهم يديروا واش رايحين يديروا. وهذاك لو بوست اللي رايح تخدموا تاني كيف تدخل في الانترنت تشوف هذيك المهنه اللي رايح ديرها، واش فيها واش ما فيهاش، يكونوا عندك بوكو دو كونيسونس عليها. Voilà, donc normalement c'est tout ce qu'on doit faire. واش حبيت نقول لكم من هذا الشيء، يعني vous préparez كلش étape par étape، باسكو علاش كاين بزاف لي كانديدا، كاين بزاف ناس راهم يحوسوا على خدمه. الوغ حط في بالك بلي ما راكش وحدك، دونك نتايا لازم تعطي لروحك كاع الفرص باش تكون انت هو المخير باش يديك انت. ديجا لومبلوايور كي تروح له الخطره الاولى يقول لك وعلاش انت وماشي واحد اخر. هاي ليك لا كيسيون يقدر يبوزيها لك، ويبوزي لك ثاني واحد لا كيسيون تاع وشنو هما لي كاليتي تاعك، يعني وشنو هما الحوايج الملاح اللي فيك وشنو هما الحوايج الماشي ملاح.
des qualités et les défauts. Voilà, beaucoup de questions comme ça. Donc, l'entretien تاعك لازم tu prépares tout dès le début. Déjà, كي تكون رايح تعول تخدم في راسك لازم tu te prépares باش تنوض توجد روحك تروح لبول امبلوا اكسيتيرا ماشي هكذاك لازم tu te prépares لازم تزعم على ذلك دونك فوالا وبعد tu prépares l'entretien tu prépares كلش تبريباريه حتى الدقيقة الأخرى فوالا فوالا ودوكا نطرقوا للأهم دونك دوكا نعطي لكم لي سيت اللي تلقاو بهم خدمة عندكم نعطيكم 13 لي 13 ميور سيت 13 اهم مواقع اللي تلقاو بهم خدمه اللي تلقاو فيهم خدمه هنايا في فرنسا دونك الموقع الاول هو بول امبلوا اللي قلت لكم عليه فيه كومام لي زوفر دومبلوا وتلقاو فيه بزاف دونك ما تنساوش كي ديروا السي في تاعكم اون لين ديبوزيو السي في تاعكم في بول امبلوا وتروحوا تحوسوا على لي زوفر في الموقع باسكو هذاك الموقع تاع بول امبلوا هو اللي فيه بزاف لي زوفر دومبلوا لو دوزيام سيت هو APEC APEC donc نحطوه لكم هنايا apec.fr alors APEC c'est surtout pour les cadres les comptables tout ce qui est cadre administratif يعني الكادر بالعربية هو والله العظيم نسيت ما على باليش troisième site هو Indeed INDE 2 fois ED et le quatrième site c'est regionjob.com le cinquième site Cadre Emploi le sixième site Météo Job le septième site ماشي معروف بزاف بصح تلقاو فيه beaucoup d'offres quand même واسمو stepstone.fr le huitième site c'est Monster le neuvième site اللي مليح بزاف تاني وما كاش اللي ما عندوش LinkedIn c'est LinkedIn le dixième site اللي يجيب لكم ربي بلي ما تقدروش تلقاو فيه خدمه وغير باش تحوسوا فيه هو جوجل وي في جوجل نلقاو خدمه في جوجل تقدر ديبوزي تحوس على لي زوفر اكسيتيرا le 11e site هو jurutravail.com le 12e site c'est le Bon Coin ما كاش اللي ما يعرفوش كيما واد كنيس تاع الجزائر donc le Bon Coin oui تلقى فيه بزاف les offres d'emploi et le 13e site c'est CIDG.com voilà donc عطيت لكم les meilleurs sites وعطيت لكم كاع واش لازم باش هكذاك تلقاو خدمه هنا في فرنسا الوغ دوكا ما عليكم غير تبداو توجدوا وتبوستوليو وكي تلقاو خدمه غراس ا سيت فيديو لازم تقولوا لي هنا تعاودوا تقولوا لعندي وتقولوا لي بلي رانا لقينا واللي عندهم انكور دو مال ما عندهم انكور شويه اشكاليات وكذا ولا عندهم اسئله يطرحوهم لي هنا اون كومونتير ونجاوب لكم والخطره الجايه ندير لكم فيديو على لي جون اللي عندهم موان دو 26 اللي عندهم اقل من 26 سنه وجاو لهنايا لفرنسا نعطي لكم كلش باش هكذاك تلقاو خدمه وكيفاش اكسيتيرا ومن بعد عندي لكم مواضيع تاني بزاف عندكم موضوع تاع لي زونديكابي اللي يحوسوا على خدمه هنايا كاين بزاف مواضيع قعدوا تبعوا القناه ولا عندكم اسئله طرحوها لي هنايا تحت وسمحوا لي اذا ما راني مبتدئه على بالكم بلي راني جديده صافي كاين دي فوا شويه غلطات فوالا ميرسي بوكو ا تري بيانتو الى الملاقات ان شاء الله